باقي أسبوعين على شهر رمضان المبارك، يمكن أن تستغل هذه الفترة بالتخلص من دهون البطن ودهون الجسم. وأشاركك تجربتي في أول أسبوعين لقد فقدت 5 كيلوغرامات. شلون دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعيني الاعزاء ومشاهديني الجدد. في اول اسبوعين تخلصت من 5 كيلوغرامات وخففت من دهون البطن ودهون الجسم بشكل جيد. طيب شلون نستغل الفترة المتبقية من شهر رمضان المبارك للتخلص من هذه الدهون؟ خلينا نستغل شهر رمضان، لأن شهر رمضان ينطي قابلية للجسم للتخلص من السموم وتنشيط الجسم للتخلص من الدهون ويصرف الطاقة المخزونة لكي يساعد الجسم على الاستمرارية أثناء عملية الصوم. طيب ما هي التجربة اللي قمت بها وما هو البرنامج اللي راح أشرح لك إياه اليوم لكي تستفاد من تجربتي والتخلص من أكبر عدد ممكن من الدهون في منطقة البطن وفي المناطق الأخرى؟ أول شيء أنا قسمت هذا البرنامج إلى قسمين: القسم الحركي أو القسم الرياضي وقسم الغذائي. خلينا نبدأ بالقسم الغذائي. النقطة الأولى المهمة جدا هي الماء، شرب الماء بكمية كافية. في أول فترة طبعا من اليوم إحنا صايمين ما نشرب مي، ولكن أثناء إفطارنا يجب علينا أن نعوض ونزود جسمنا بكمية كافية من الماء. لذلك أول نقطة ونقطة مهمة جدا أن تفاجئ جسمك عند فترة الإفطار بكوب من الماء، لا عصير، لا مياه غازية، لا شاي، لا هاي الأشياء. تبدأ بكأس من الماء. بعد ما تشرب جلاس مي تروح مثلا تقوم بصلاة المغرب، تحرك جسمك. هذا الشيء ينطي سيجنال أو إشارة للجسم لتهيئة جسمنا بعد فترة طويلة من الانقطاع عن تناول الماء، شرب الماء والأكل، نهيئ جسمنا لعملية الأكل والجهاز الهضمي يحضر نفسه. بعدها أتناول تمرتين أو 3 تمرات، وأيضا أساعد يعني جسمي بالنشاط، لأن التمر مادة حلوة وهذا يعني يفرح الجسم إنه صار عندك. طبعا بعض الناس يقول لك دكتور إحنا ليش نأخذ حلويات أول شيء، ولكن أنا بالنسبة لي أبدأ بهذا الشيء وأكون يعني وضعي يكون جيد. طبعا أنت كل إنسان حسب وضعك. بعدها فاجئ جسمك أيضا بشوربة خفيفة، مو تنزل تاكل قوزي ومنسف وهاي الأشياء الثقيلة، أشياء خفيفة. تبدأ بالشوربات. وأهم شيء أخواني الكرام أن تأكلوا بطريقة بطيئة. هذا شيء مهم جدا، لأن الأكل بطريقة بطيئة يساعد الجسم على الشعور بالشبع. يعني المخ بعد 20 دقيقة يحس مركز الجوع والشبع في الدماغ، يعرف انك بديت يعني تحصل على كمية كافية من الاكل في خلال 20 دقيقة. فخلنا نكون تناولنا للطعام بطريقة بطيئة، يعني مو بطريقة سريعة وكأنك يعني اكيد جعان وحاب تاكل، ولكن بطريقة بطيئة. اول شيء. ثاني نقطة من الناحية الغذائية، خففت من الاطباق. كما اقولها دائما، اصغر حجم الاطباق وازيد عليه الكمية واحس انه يعني اكل كمية كافية. وحتى بالنسبة للفناجين او الاقداح لما اصب مثلا عصير او شيء يكون قليل. ولكن الافضل اثناء الاكل ما نخلط جميع هذه الامور ونركز في برنامجنا الغذائي. وارجو الانتباه لهذه النقطة على البروتينات. على البروتينات نركز لكي نحصل على يعني طاقة ونحصل على الشبع. والخضروات أيضا. ليش؟ لأن إذا ما رح ناكل البروتينات بكميات كافية، وإحنا نحتاج البروتينات لكي يعني نمد الجهاز العضلي، والبروتينات تلعب الدور كبير جدا في جسمنا. نأكل الخضروات المختلفة، لأن الخضروات تنطينا الإحساس بالشبع، لأن كميات تكون كبيرة وعند تناولنا نحس بالشبع أيضا. هذا شيء مهم جدا، لأن إذا ما تناولنا هاي الأمور كلها سوف نعوضها بالسكريات سريعة يعني سريعة المفعول. وهاي السكريات إذا ما قمنا بعمل ونشاط سوف تتخزن فيما بعد على شكل دهون في جسمنا. هذا شيء مهم. طب تقول لي الدكتور بالنسبة للبروتينات، البروتينات كما تعلمون الكثير منكم يوجد منها حيوانية المصدر، ويوجد
منها نباتية المصدر. كل واحد حسب إمكانياته المالية. أنا أتفهم ناس كثيرون ما عندهم إمكانيات مالية يأكلوا كل يوم لحم، ولكن البروتينات الحيوانية يعني مهمة، يعني تكون فائدتها أكثر من البروتينات النباتية. ولكن إذا ما عندك إمكانية مالية لا يوجد إشكال، ممكن أن تتناول البروتينات تكون نباتية موجودة في يعني محاصيل مختلفة أو بذور مختلفة. عندك الحمص، العدس، البازلاء، الفاصوليا، هاي الأمور كلها تساعد على إعطائك قدر الإمكان. البيض مادة جميلة جدا، يمكنك استعمالها لتعويض قلة البروتين الموجودة. يعني هذا البروتين الفقراء، مع أنه البيض الآن في دول مختلفة يكون سعره عالي، فنركز على البروتينات، هذا شيء مهم. الخضروات على قدر الإمكان أكل الخضروات بكميات كافية لإحساسنا بالشبع. طيب بالنسبة للسكريات، إحنا في شهر رمضان من عاداتنا وتقاليدنا، الناس اللي عايشة بأوروبا وضعنا أسهل لأن إحنا بعيدين عن المجتمع، يعني يكون وضعنا شوي أسهل بالنسبة للرجيم أو للبرنامج. لكن بالدول العربية يعني تكون زيارات وروحات وجيات وحلويات كثيرة جدا وقطايف وبسبوسة. اكتبوا لي من أي دولة أنت وما هي الحلويات المشهورة في بلدكم، لأن بس أزوركم سوف أجربها. خلينا نرجع للموضوع. إذا أكلت لك قطعة صغيرة من الحلويات ما راح تصير يعني شيء كبير بحياتك، أو راح تهدم حياتك، أو راح تسوي مشكلة صحية. لا بالعكس، هاي القطعة الصغيرة ما راح تأثر على وزنك بكمية كبيرة. يعني إذا أنت أكلت لك قطعتين لا بأس بها، ممكن تعوضها بطريقة أخرى من ناحية النشاط البدني. فلا تحرم نفسك من الحلويات. يعني أجد بعض الأشخاص وفيديوهات اقطع هذا اقطع هذا اقطع. طب شلون؟ بالنسبة للخبز نفس الشيء، احنا مجتمعات متعودين على تناول الخبز. احنا نأكل مو مثل الأجانب شوقة ومعلقة وهاي الأمور كلها، احنا نأكل عن طريق الخبز. فما تقدر تقطعه. إذا تقدر تقطع هذا يكون شيء ممتاز، ولكن إذا ما عندك إمكانيات لقطع الخبز، كل الخبز بكميات أقل. حاول أن مثلا إذا يكون قطعة الخبز كبيرة، الرغيف، حاول جيب من الأصغر وتأكل بطريقة بطيئة. لأن إذا ما تقدر تقطع الخبز يعني هاي مشكلة. فأنت ما تقدر في مجتمع أو في بيت كل صايم وحاب يأكل حلويات وخبز وهذه الأمور كلها تقطع هذه الأمور. ممكن نعوضها عن طريق الحركة. لذلك لا تحرم نفسك بهذا الشهر المبارك لكي تحس ببهجة الصوم، بالحالة الاجتماعية. الزيارات هاي تتطلب منا مجاملات، فمو كل ما تروح عند ضيف تقول له لا والله ترى قاطع الحلويات وقاطع وآسف، ويعني تصير مثل ما يسموها يعني تجذب لنفسك الانتباه، ويجوز بعض الناس تكون ما تحب هذا الشيء. هاي نقطة مهمة جدا. بالنسبة للناحية الرياضية، يمكن ممارسة الرياضة في أوقات مختلفة. طبعا احنا تكلمنا عن الفطور يعني شلون تدريجيا تتناول الأكل، وما تتناولوا بكميات كبيرة أرجوكم، ما تتناولوه بشكل مفاجئ أرجوكم. ذكرت عن هذا الشيء، ممكن تسبب مشاكل صحية خطيرة، وسوف أشرح في حلقات قادمة عن هذه الأخطار. إذا تناولت الإفطار بطريقة خاطئة ممكن تدمر جسمك، وممكن أن تصاب بأمراض مختلفة ومرض خطير بسبب عدم تفهمك لهذا الشيء. ما تأكل كأنك آخر مرة بحياتك، هيدي حبة حبة، يعني شوية أوكي. هذا شيء مهم جدا. بالنسبة للسحور، أنا أحب أتسحر بالتمر. أنا التمر يفيدني جدا، أحب التمر لأن ينطيني قوة، والقوة لله سبحانه وتعالى، ينطيني الطاقة. التمر يعني منتج ممتاز جدا. التمر أكل 7 تمرات الصبح وخلص أكتفي. ولكن هسه بالنسبة للناحية الرياضية، لكن لا نطول الموضوع، لكن فعلا صدقا حاب أساعدكم، وأنا فرحان لأن تخلصت من 5 كيلوات. شلون تتدرب؟ يوجد نظريات مختلفة، كل واحد يطلع يحكي له بشكل معين، كل واحد حسب إمكانياته الوقتية، الجسدية، النفسية، والطاقة اللي عنده. إذا تعمل بشكل كبير وما عندك وقت هذا شيء مختلف. بالنسبة لي أنا أسهل شيء أتدرب في وقت الصباح. الناس اللي تروح النادي، أنا أتدرب في وقت الصباح بعد ما أتسحر، يكون في فترة ساعة
بعد السحور أكون شبعان، يعني أكون ما كل شيء ومع التمر، ولكن أنا أحب التمر، فيكون بعدها عندي يوجد طاقة أنا أتمرن صباحا، لأن بعد في وقت الصيام صعبة، لأن أنا ما أتحمل، يعني يكون الوضع صعب. أما في ناس تتدرب بعد الإفطار بالمغرب أو يعني بالعشاء أو هاي الفترة المسائية المتأخرة. أنا ما أحب هذه الفترة لأسباب مختلفة، وأهمها أن يكون ناس كثيرون، يعني تكون عجقة وناس كثيرون بالنادي وما تقدر تتدرب. هاي الناس اللي تروح على النادي خلصنا منهم. خلينا نتكلم عن الناس اللي أيضا أنا استعمل هذه الرياضة، المشي. الناس اللي تتمشى لا يوجد إشكال، ممكن تتمشى كأنك رايح على صلاة التراويح، روح على أبعد جامع مسجد موجود عندك، يعني خلي يكون كيلومتر كيلوين متر حسب إمكانياتك وحسب صحة مفاصلك وحسب كل واحد وعنده يعني قدراته. فإذا عندك قدرة تتمشى لك 2 كيلو 3 كيلو روحة 3 كيلو رجعة، يكون شيء ممتاز تستغلها انك صليت صلاة التراويح، وهم صلاة التراويح بها حركات كثيرة، واستغلتها انك تمشيت رايح جاي واستثمرها بالاستغفار والتسبيح وهاي الامور كلها. ممتاز. رياضة المشي ممكن تستغلها من الناحية الروحية الروحانية، تستغفر تسبح هاي الامور كلها وانت ماشي، وكأنها رياضة. ايضا شيء ممتاز يساعدك على حرق السعرات الحرارية. أنا استعملت هذا البرنامج البسيط من الناحية الغذائية والناحية الجسدية الرياضية، وما شاء الله تخلصت من 5 كيلوغرامات بطريقة سهلة وبدون تجويع نفس. ولكن مرة أخرى لكي ما نطول الفيديو، لكن حاب أشرح لك أنك لا تفاجئ جسمك بالأكل بطريقة وكمية كبيرة أثناء فترة الإفطار، لأن هذا يدمر جسمك ويدمر صحتك ويدمر البنكرياس. أحبكم بالله وإلى الحلقة القادمة.